احمد وين؟ طلع للشارع. اي طبعا، طقت روحه منك. لا، موصي order من النت ووصلت هدومي وراح يجيبها. جبت الهدوم. فرحان وهو مقطوط السليمه. حبيبي، عاشت ايدك. يلا. خلي اروح اشوفها وارجع. يلا. راجعه. ذنك تشتريهن كلهن زباله. هو انا هذا مصيري حجيه، امي تخليني اذب الزبالة ومرتي تخليني اشتريها، شو اسوي يعني؟ هي مرتك تقتنع بشيء؟ هي تروح للمحل وتقيس وتقدر وترجع لي هنا تقول ضيق. اي مو هي تسمن بالطريق. لا لا، بس هالمرة تطمني، هالمرة تقول انا موصي على فد شي ماركة عالمية، فد شي مرتب يعني. الله يخبل يخبل. ربي، والله مو هذا اللي طلبته، يعني وين الحركات؟ وين الالوان؟ وين الموديل؟ خب العلاقة الثانية. لا طعم.